السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم الطمينه ولا تقنته، شوفوا بمقادير مضبوطة ودرت كمية قليله. الشيرات هنا بهذا الكاس الصغير هنا درت الزبدة، هنا قبل ما تذوبيها عبري كاس ومن بعد ذوبيها. وهنا ثاني العسل ما تعمرش حتى الفوق، ناقص صبع ولا زوج صبع، نتوما الحلاوة اللي تبغوها. هنا نقصت انا غير شوية من هذاك الكاس، نقصت شوية عسل. هنا نعبر هكا الزبدة ونديرها هنايا، نعاود نرجعها هنايا في الكاسرونه ونخليها تذوب. هنا من بعد ما تذوب نوخرها من النار وندير داك الكاس نتاع العسل ماشي معمر، دوك تشوف حتى نوخرها. شوفوا نعبر غير بهذاك الكاس، نتوما اي كاس تعبروا به، اي نتاع ام وليد ولا هذا الكاس صغير. شوفوا انا عطيتكم غير مقدار صغير. هنا نقص غير صبع نتاع العسل. هنا من بعد ما دابت هذيك الزبدة، شوف راهي دافيه عندي، نفرغ هذاك العسل بهذاك الدفان تاع الزبدة هذيك، ندير داك العسل باش يذوب، ما نديروش فوق النار. هنا عندي كمية نتاع حلوة الترك، هكا مقدار نص مغرف كبيرة. نخلط مليح. عطيتكم مقدار هذا مضبوط الشيرات، والله تجيكم ما شاء الله وما يخرج هذاك الزبدة، ما تخرجش من كي الطمينه تاعكم. وهنا زوج مغارف نتاع الحليب. وهنا السر اللي تعطيكم البنه، موالفه ندير القرفه، اللي الخطرة ما درتش القرفه، درت الجلجلان الشيرات. من الاحسن نتوما تطحنوا شوية، انا درتها غير هكا وجاتني ما شاء الله. هنا عندي مغرف نتاع جلجلان، ها هي مغرف نتاع جلجلان ماشي معمره bombée، ممسوحة. وهنا من بعد ما خلطت مليح بال bras mixeur، نخلط غاية الغاية. من بعد كي يدخل داك الزبدة وداك العسل وداك الحليب والجلجلان حتى نخلط، نديرو الجلجلان الشيرات، نخلطو غاية الغاية وزوج مغارف. هنا نديرو زوج كيسان نتاع السميد متوسط. شوفوا هنا شوية جابوه لي رقيق بزاف، نتوما جيبوه شوية رايح للخشين، ماشي خشين بزاف بصح رايح للخشين. وهنايا حمصته كاع، راك تعرفوا تحمصوا السميد نتاعكم. هنا المقدار نتاع الكاس نتاع الزبدة وكاس نتاع العسل اللي نقص الصبع، ديروا له زوج كيسان نتاع السميد. هنا نخلطهم مليح ونخلوها تريح même pas ساعة، خلوها تريح ومن بعد تقدموها الشيرات. نعطيتكم مقادير مضبوطة الشيرات، تخرج لكم ما شاء الله، ما تخرج هذاك، لا ما يخرج هذاك الزبدة، ما تخرج والو. هنا من بعد ما تفوت ساعة هنا تقدميها. هنا انا مازال ما خليتهاش، بغيت نقدمها خاطر كنت نصور. والتزيين اختياري. شوفوا العام اللي فات تشوفوا في الفيديوهات الاخرين كيفاش زينتها كل مرة وكيفاش نزينها. هاد العام ما درتش فيها كاع القرفه، هنا درت فيها غير اللوز. دوك تشوفوا التزيين كيفاش درته، ولكم الاختيار في التزيين. انا عطيتكم الطريقة وانتم هنايا. ودرت هذوك الدراجي اللي مكتوبين فيه نتاع صحة مولودكم. وهنا درت الكاوكاو هذاك الكذاب، نقول له الكاوكاو الكذاب نتاع ال pistache. هكا تزيين خفيف وتفرحي بهم وليداتك، ان شاء الله يدخل لنا بالصحة والهنا وصحة مولودكم. هكا شوفوا جات التزيين ما شاء الله. والاخرى درتها كما راكم تشوفوا، ان شاء الله تعجبكم والله تجي ما شاء الله الشيرات. وجيبوا غير سميد شوية، انا جابوا لي شوية رقيق، نتوما شوية رايح للخشين. وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة خفيفة ظريفة ومقادير مضبوطة مع مطبخ ام نور الهدى. والى اللقاء الى وصفات سهلة واقتصادية.